سلام البنات، واش راح نقول لكم اليوم؟ راح نقول لكم بلي رانا مقبلين على العيد، عيد الاضحى، ان شاء الله نعيدو ان شاء الله بالصحة والهنا. يلا يلا ديروا الحنة، هذه راهي تخرج بنيه محمرة، يعني كي شغل ريحه l'acajou، لون رائع رائع رائع، والمكونات طبيعية 100%، ونتمنى ان شاء الله تجربوها. تمنيت اني نمدها لكم قبل العيد بايام، ولكن للاسف ما قعدتش. ولكن الليلة هذه قادر تحني شعرك، تحنيه وتخليه يبات ليلة كاملة، وغدوه غسليه الصباح، شعرك يخرج لماع واللون تاعو رائع. نتمنى ان شاء الله تجربوه. طريقه تحضيره راهي في صندوق الوصف اسفل الفيديو ولا في اول تعليق. نبقى لنا نقول لكم تهلاو في صحتكم، تهلاو في اعز الناس لكم. الصحة تاج على رؤوس الاصحاء، لا يراها الا المرضى. في امان الله.